وبنرمي شوي على الشمال. عظيم. يعني بالنسبة للوقت اللي مرق الجرح كتير منيح. هلا بضل ينشف، بس مع الوقت بخف أكثر بكتير مدام. دكتور، وهذا حيضل مبين هيك؟ نقدر نعمل لها شيء تتوحد؟ بالوقت الحاضر بدها تستعمل نفس الكريمات اللي أنا عم بقولها، بتضل بس شيء بسيط. بكي شي ماما؟